السلام عليكم، Azul fellawen، j'espère vous allez bien خاوتي، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا ملاح. انا اليوم نبداو صلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. اليوم خاوتي انا حابة اليوم ندير كيما يقولوا هادوك تاع الكاوكاو، مشققات هادوك، d'accord خاوتي. Voilà، كاينين بكري ماشي حتى اليوم، d'accord. انايا خاوتي كيما يقولوا هنا درت جوج مغارف سكر ودرت جوج مغارف فرينه parce que رايح ندير كيلو كاوكاو، d'accord. ومن بعد هذا باش نغمسوهم هنايا، نديرهم هنايا ومن بعد نطيبهم. هادو باش نزينهم بيهم بالكاوكاو. ودرت البيض وانا خوتي وانا درت deux couleurs، d'accord خوتي. انا درت حمراء ودرت زرقاء، bleue كيفاش يقولوا لها. المهم انا لازم نقسمو درك، نحركو بالفرينه هذاك اسمو بالاخر. Voilà، نحركو ومن بعد نقسمو على زوج، ندير نص حمر وندير نص هذا، d'accord خوتي. حابة خوتي ندير deux couleurs، d'accord خوتي. وانا هنا درت vanille، d'accord خوتي، ودرت vanille ودرت شوية شوية la levure، d'accord خوتي. وانا درت شوية la levure parce que درت المغارف تاع فرينه، d'accord خوتي. Obligé باش تجي شوية تطلع شوية، ما ديرش كي شغل ما تجينيش يابسة. على بالي هكا يدير كيما الخبيزات تاع اللوز وتاع بصح هما كي يطولوا شوية هكايا ما يخسروش، d'accord خوتي. وانا les كيسات هادو هما، d'accord خوتي. وانا رايح دوك نقطع هادي ونخلطها ونقسم la pâte، d'accord خوتي. نقسم la pâte. انا شريتو غير هكايا راه مرحي مليح شريتو ونديرو. على بالكم خوتي انا على حابة نديرو درك، déjà العيد قريب، d'accord خوتي. العيد راه قريب، العيد ثاني قربت لهناينس. ان شاء الله هذا نسعدي الصحة والهنا اك ثيمورا نسلمن اندملان ثيمورا ناغ، surtout ثامورث الجزائر شدها تاس تامورثيو. ان شاء الله يا ربي ذي لينا بخير كوكو ثيمورا كني غد نمسلمنا كويس. Voilà، العيد ان شاء الله هتنسعدي سلهنا والفروح تضصا، d'accord خوتي. نعقبوه بصحة ولهنا كاع العيد ان شاء الله. وانا على بالي يلقاني في l'hôpital، يقدر الحال بالك نكون في l'hôpital، ماشي l'hôpital تاع المرض ولا تاع الريجيم هذاك، نقعد ندخل نقعد 6 اسابيع، 6 اسابيع، donc شهر و10 ايام normalement، d'accord خوتي. Donc نديرها ونصدقها، فهمتوا خوتي؟ نديرها ونصدقها على يما الله يرحمها. على بالي كي نخرج ما نزيدش ناكل les gâteaux، ما نزيد ناكل والو خوتي، d'accord. نولي على بالي كي نخرج ننقص واحد 15 كيلو ولا 20 كيلو بالك، مانيش عارفه. En tous les cas كي ندخل يصوروني، كي نخرج يصوروني، d'accord خوتي. او كتي دينا تيستماثيني parce que كش غير سبيطار نكي سبيطار كش ماشي الهلاك. Donc باش كنا الضعفه، d'accord. خما ريجيم دينا قيمة شهر و10 ايام دينا باش يخمن الريجيم يخمن دينا باش تضعفه. يسنقصنو ما 15 كيلو، je sais pas، 15 20 كيلو راه نقصه. Obligé موغالا دوزمير غير تشغ ال gâteau، d'accord تيستماثينيو وزمير غاد تشغل ال gâteau. Donc تبع غير ريجيم نينو تاكي ان شاء الله تنصدق في مولانا. ان شاء الله او كتعوض النور ذا الرحمة ان شاء الله هي مولانا كي موثل اثي رحمه ربي اللي مات ان شاء الله الله يرحمه، اللي قعد ربي ان شاء الله يخليه لمواليه، d'accord خوتي. درك انايا راح ندير الكاوكاو ومن بعد نرجع لكم. Voilà خوتي، وانا راني نخلط كلش، d'accord. نخلط كلش ومن بعد نصلي ان شاء الله. كي نديرو bien sûr نديرلو الاخرين les couleurs هادو ما نشوف خاوتي كيفاش، d'accord، parce que رايح نقسمو. انا خلطتو هكايا باش هكاك نقسمو، d'accord خاوتي. انا مش حابة ندير بزاف السكر، déjà راهي ترمد بالسكر، déjà ثانا ذي حرك سكر، d'accord، هذه حرك سكر. درك انا رايح نحركو كاع يتيك هكا. درك انا عندي نستنى un appel، درك حتى يخلص un appel هذاك باش نرجع. درك بقات ندير له شوية الاخر الكاوكاو هاو مشى فيه كي شغل داروه بقشورو. داروه بقشورو، c'est pour ça، d'accord خوتي، داروه بقشورو ومن بعد بقشورو ما تقدريش تنحي ولا تطيشي ولا ما تقدريش كاع كيفاش. انا شريتو هكا. انا واش رايح ندير دروك؟ ندير له شوية قريصه ملح، d'accord خوتي، ومن بعد نرجع لكم. voilà خوتي، انا قسمته، d'accord، درت النص هنا والنص هنا. وانا واش رايح ندير دروك؟ d'accord، انا درت بيضة هنا، بيضة هنا، d'accord خوتي. انا درك لازم ندير بيدي parce que يد وحده، السكر هذاك درتو هنايا، لازم ندير بيدي ومن بعد ان شاء الله نتلاقاو، d'accord خوتي. Merci beaucoup. راكم تعرفوه déjà كيفاش يحركوه، كيفاش يديروه، donc ما فيهش مشكل، d'accord خوتي. Voilà، ندير له هكايا انايا بالعقل برك، je sais pas الا تكفي ولا ما تكفيش، d'accord خوتي. Voilà، ندير له هكايا، حبيت نوري لكم شويه، d'accord. الا ما كفاتش obligé نزيد parce que راني درت كيلو انايا، d'accord خوتي. لازم انا ما نقدرش بالواحد اليد، d'accord خوتي، ومن بعد نرجع لكم.